برشلونة هي هاي اللاماسيا، ورجعت برشلونة ورجعت التيكي تاكا. لما خسرتوا اي سي ميلان بركلات جزاء قلتوا هاي مباراة وديه تحضيرية وهاي مو التشكيلة الاساسية وما اعرف شنو. كان وينكم ويا موناكو؟ بلعتوا 3 بالتشكيله الاساسية وبمدرسه لاماسيا وبحضور ليفاندوسكي وكوندي وبالدي وكريستنسن وتير شتيجن ورافينيا، ودخلتوا لامين يامال بالشوط الثاني، لامين يامال اللي حركتوا امنا عليه، ابن المدرسة وابن برشلونة وخبصتين وخبيصه، هم دخل بالشوط الثاني وكل شيء ما سوى، وبلعتوا 3 من موناكو وخسرتوا هاي البطولة الودية اللي هي كنتم محافظين عليها لمدة 11 سنة. نادي برشلونة، معلومة لمشجعين برشلونه، نادي برشلونة محقق هذا الكاس 48 مرة وصار لهم 11 سنة محافظين على البطولة. تاليها اجى نادي موناكو ورقعكم 3 واخذ هاي البطولة من عندكم. hard luck برشلونة.